هذه السيارة اللي اشتريتها اشتري فيها اشتريتها سيارة اي هذه هي بالله يا كفتة بدون مجاملة وش رايك فيها؟ قديمة yeah. اقول دزها بس الاستراحة مسوي تخيم هذا تسعاوي يا حبيبي وش عرفك انت هذه السيارة البطلة مرة مشكورة يا عامر مرة انبسطت اني شفتك العفو هي وش تبي؟ ضف وجهك أنا السيارة اللي تكلمك بصراحة ما أدري كيف أشكرك أنت سويت معي جميل ما راح أنساه طول عمري أنت أنقذتني واعتنيت فيني وجددتني مرة شكراً يا عامر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا تخاف أنا صدق اللي أتكلم وترى ما وصلت أنت للمرحلة دي إلا لأنك تحب السيارات كثير وللمعلومية ما حد يسمعني من البشر إلا أنت يا مميز أنا؟ إيه أنت جابوا سيارة قديمة عليك مسكات شو جوك بالله؟ يعطيك خيرها ويكفيك شرها ها؟ يعطيك خيرها ويكفيك شرها آمين آمين مالك الجديد الله يبارك فيك حبيبتي شايف كل السيارات تبارك لي فيك أبك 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 مبروك مبروك أبك الزين هذا ويش الجمال هذا اللي يمشي بالشارع ويش الله إنه لا يضرك والحمد لله على السلامة الحمد لله على سلامتك الله يبارك فيك ويسلمك أنا اللي خمت وش السالفة؟ السالفة أني من كثر فرحتي نشرت الخبر بين السيارات وصاروا يعرفونك وتكلمهم ويكلمونك تستاهل مبروك يا عامر مبروك الله يبارك فيك وينك يبا ما أشوفك أنا سيارة الوالد حبيت أبارك لك الله يرزقك بره الله يبارك فيك عامر سم أنا بيك تنبه الوالد له سنة ما غير زيت مكينتي والبواجي انتهت ولا غيرها بعدين قل له يريحني من مشاوير الظهاري والشموس قل له يأخرها لليل زيت بواجي بشرب بعزك أبقول له بس إني غير مشاويره من النهار لليل تبطي والله